أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها وانزلنا فيها ايات بينات لعلكم تذكرون الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئه جلده "ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله... في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين" الزاني لا ينكه إلا زانية أو مشركة والزانية لا والزانية لا ينكهها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءِ بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ فَاجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدَةً ثَمَانِينَ جَلْدَةً وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ ൂമിം ഫുറീം ഇൻ ദിസ് വീഡിയോ ഡിയർ ഫ്രണ്ട്സ് ഐ ആം ഓൺലി ഗീവിംഗ് യു ദ വെർബ്സ് വിച്ച് വെർബ്സ് ആർ Allah used in these five ayats to give us the information, to give us these rules. So I am only giving you this information and the interested people, interested viewers only to see this because of this is the language so this is also difficult if you want to see you can see and you can write your infor, uh, your comments I am welcome to you uh, you all of all of you the interested people so I am the, no, I am not giving you any in, um, any explanation of these words only I am reading to in your friend these words okay. أنزلناها There is in the Quran أنزلناها أنزلناها أنزل ينزل إنزال منزل منزل, منزل أنزل أمره أنزل أنزل أنزال الناس There is a usage أنزال الناس أرزاقهم okay. أنزل الله الكلام على أنبيائه أوحابه إليهم فرضناها in القرآن Quran فرلناها. فرلا فارالله يفرلو فارلون فارلون مافرولون الْأَمْرَ منه رومينو يفرلو فارالل فرلا الأمر عليه علي لَعَلَّكُمْ امرا او جابو وأمر لَعَلَّكُمْ هو لعلكم لعلكم لعل حرف مشبه بالفعل من أخوات إن ينسب الإسم أو ينسب الإسم ويرفع الخبر أو ويرفع الخبر ويفيد التوقع والترجي في الأمر المحبوب والإشفاق من المكروه وكد تحدف لامه فيسير على لعل ويمكن اقتران لعل بنون الوقاية وإذا دخلت عليها حرف ما كفتها عن العمل لعل الحبيب قادم لعل الحبيب قادم تذكر هل تعرف ما هو أصلها Do you know what is the original of this word This original of this word is تتذكرون فحذفت إحدى عيني إحدى عيني تخفيفا from there one ta is deleted okay تذكر يتذكر تذكر أو تذكرا متذكر متذكر اسم فاعل متذكر اسم مفعول متذكر الأمر منه تذكر تذكر يتذكر تذكر فعل متعدد تذكر الشيء ذكره قرآن من قرآن فجلد جلد يجلد جلدة جلدة جالد اسمه اسم فاعل جالد ومجلود اجلد الامر منه اجلد فا فا او وام بلس فجلد فجلد وجلد ان القرآن لا تُؤْخُذُكُمْ أخذ يأخذ أخذ أمره خذ أو أخذ اسم فاعل آخذ اسم مفعول مأخذ عند القرآن إن كنتم كان يكون كان يكون كون كيان كينونة كائن مكون الأمر منه كن فعل ناقص كان فعل ناقص ترفع المبتدا ويسمى اسمها وتنسب الخبر ويسمى خبرها مثال ما شاء الله كان ما شاء الله كان ما شاء الله كان إن ده قرآن تؤمنون بالله تؤمنون آمنا يؤمن إيمان مؤمن مؤمن اسم فاعل مؤمن اسم مفعول مؤمن الأمر منه آمن آمن لله ده يوسيج آمن لله أسلم له وإن قاد وأضعنا إن ده قرآن وليشهد وليشهد عذابهما شهيدا يشهد شهادة شاهد ومشهود به الامر منه اشهد الامر منه اشهد لا ينكح الزاني لا ينكح نكح ينكح وينكح there is two that, two usage نكح ينكح I am uh, I am sitting in the In the ground, so there is too much um, air coming. Okay. Where now? nakaha yan kihu au yan kahu au yan Nikahun master. Na is mufail. Also, you can use also nakun for the lady. Also, mankuhun al amru minhu <speaking> ingi au ingah. <language> Wahuri madalika. حرم يحرم تحريم محرم محرم الأمر منه حرم حرم الحاج ديوسج حرم الحاج دخل في الشهر الحرام يرمون المحسنات عند القرآن يرمون المحسنات رما يرمي رمي المستر رمي أو رماية أو رماء رام اسم فاعل رامين اسم فاعل مرمي اسم مفعول الأمر منه إرمي إرمي ثم لم يأتوا أتى على أتى بي يأتي أتي إتيان إتيانة كلها مستر فاعل آت مفعول به مرتي الأمر منه إئتي أتى الشخص جاء حضر وصل نسل حل uh, In القرآن Quran you can, uh, you can read ولا تقبلوا ولا تقبلوا لهم ولا تقبلوا لهم قبل يقبل قبول وقبول اسم فاعل قابل ومقبول اسم مفعول الأمر منه يقبل يقبل قبل بالشيء رضي عنه وافق عليه إلا الذين تابوا تاب إلى تاب على تاب عن تاب يتوب تاب يتوب توب مستر توبة مستر تائب اسم فاعل متوب إليه اسم مفعول وابنت القرآن وأصلحوا أصلح في أصلح من أصلح يصلح إصلاح مصلح مصلح الأمر منه أصلح أصلح في عمله أتى بما هو صالح وجيد Okay, so please try to learn the Quran with the Arabic language. And write your doubts, your comments. Uh, uh, I am uh, welcoming you, all of you, to write something to uh, learn and uh, teach your children. Quran ku sikao, siko sikao. Thanks for watching this video.